السلام عليكم البنات، تنتمنى تكونوا بخير، تنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير وفي احسن حال. اهلا وسهلا بكم في قناتي وقناتكم رشا نشرة السعادة. حبيت في هذا الفيديو هذا جديده اللي بغيت نشارك معكم فيها واحد التجربه ديالي مع واحد هاد الايام كنت مريضه. اللي يوريكم شي حاجه خايبه، ونتمنى تكونوا كلكم على خير. وكنت مريضه وداكشي وضربني البرد لصدري وداكشي، وبديت كنكحب بزاف ومشيت للطبيب وخرج لي الدواء وخرج لي السيرو وهادي ما خرج ليا، يعني وليت لاباس، ولكن ماشي داك التحسن كله وعاود كترجع ليا الكحبه. ولكن خديت بواحد النصيحه، يعني واحد السيده قالت لي ضروري اختي بلا ما تبعي هادشي ولا هادي، يعني خودي العسل والحليب. يعني تجربتي مع هاد الحليب والعسل يعني تجربه رائعه وزوينه، وحبيت نشاركها معكم، وبغيت نوصل لكم هاد المعلومه هذه باش حتى نتوما الا كنتو عيانين ولا ضربكم البرد ولا شي حاجه. وبزاف الاخوان راه لاحظتها، يعني هنايا كنلاحظها نيت عندنا هنا في اليوتيوب وداك الشيء، يعني ضاربهم حتى هما مساكن البرد وهذه. من الاحسن تاخذوا العسل والحليب. انا هو اللي لقيت عليه راحتي، ولقيت حتى الصدر ديالي بدا كيرتاح ليا، وفي نفس الوقت كنضربوا عصفورين بحجر واحد. ما كاينش بحال العسل الحره، راه العسل الحره مكتوبه في القران، وفي نفس الوقت كتداوي لنا الجسم ديالنا وكتساعدنا على الهضم ديالنا، وكتساعدنا حتى على لا عندك شي قبضه ولا شي حاجه فيك ولا اي حاجه، يعني كتكون لي الذات ديالك غدا وكتنقى وكتبقاي غدا في تحسن. يعني هذا العسل هذا والحليب راه رائع وزوين، ويعني هاد التجربه هذه اللي خديتها يعني راه حبيت نشاركها معكم. وغندوز للطريقه دابا بلا ما نطول لكم بزاف، غندوز للطريقه دابا. غندوزو للطريقه. كتاخدي اختي شويه ديال الحليب وكتفيضيه وتخليه شي شويه، المهم يولي ما بين يولي غير دافي، وكتشديه بحال هكذايا وكتخوي بحال هكا شويه في الكاس. عرفتي لقيت عليه راحتي من داكشي، واخا شربت السيرو وشربت الدواء والو، وعاوتاني كترجع معايا ديك الكحبه، يعني ما كتبغيش تحيد. وتاخدي شويه العسل بحال هكذا، العسل حره، من الاحسن ديروا اختي العسل حره الا لقيتيها كديري، واخا تشري غير شويه منها وديريها، وبقاو ديروها في الليل. يعني انت شفتوا غير في الذوبان ديالها باش تعرفي العسل الحره كتكون مزيانه، يعني بحال هكذا، وتذوبيها بحال هكا وكتشربيها من الليل لليل. تشربي هاد الكويس قد هاد الكميه هكذايا، وتخلطي فيها الحليب هانتوما كما كتشوفوا، وكتجي زوينه بحال هكذايا. وعرفتي كتلقاي عليها راحتك، وحتى النعاس كتنعسي واحد النعسه هنيئه، ويعني كتلقاي راحتك. عرفتي راه ملي كنت مريضه وداك الشيء والكحبه قاتلاني، يمكن النعاس ما كيبغيش يديني، كنبات كنتقلب. دابا وليت كنشربو كنلقى راحتي عليها وكنعس مرتاحه، وحتى الصوت ديالي يعني سرح عليا وليت مزيان. وهذا هو الشيء علاش بغيت انني نشاركها معكم باش نتوما ديروا بها، لان بزاف الاخوان لاحظتها فيهم ضربهم البرد وكيعانيو، ورغم داكشي مساكن تابعين للخدمه، ولكن من الاحسن لهم اللهم ديروا هذا العسل والحليب، راه هو افضل حاجه. وخصوص هذا العسل هذا عاوتاني كيعطينا واحد الطاقه حيويه في الجسم ديالنا، ومنها اي مرض عندنا في الجسم ديالنا كيحمينا. هذا العسل الحره راه مزيانه للذات ديالنا، تابعوها خوتي وغادي تلقاو عليها راحتكم. ويعني تجربتي راه مع هذا العسل هذا والحليب يعني عمرها ما تنسى ليا، يعني واعره، وما عمري غادي نبقى انني نقدر نستغنى عليها. دائما شربوه كويس في الصباح بكري مع العسل على الريق، وفي الليل ملي تبغيو تنعسوا عاوتاني حتى تعشاي وتسالي وتبغي تنعسي تدخلي للفراش ديالك، عاد ديري شويه د الحليب والعسل هكا وشربيهم ونعسي، وكوني اكيد غادي تعجبك هاد الوصفه هذه الا تابعتوها هذه. وتنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وتلقاو عليه راحتكم وينال الاعجاب ديالكم. وهاد التجربه ديالي حبيت انني نشاركها معكم. وثانيا بغيت نزيدكم البنات ولا الشباب واحد النصيحه، منين دوزت هذا الفيديو هذا ما كرهتش انني نزيد لكم واحد النصيحه باش ديروا بها.
غادي تاخذوا شويه ديال الحليب بنينه، ولكن تكون عندكم العسل الحره بحال هكا، لان هاد العسل الحره راه كتنقي البشره وكتحيد من ديك البكتيريا اللي كتكون عندنا في الوجه ديالنا وداكشي، يعني كتعقم لينا الوجه ديالنا. غتاخذوا شويه ديال العسل وشويه ديال الحليب ديال البودر ديال النيدو، راكم نتوما عارفينه، اي حليب بودر راه مزيان، ماشي ضروري يكون نيدو، ولكن اي حليب، حيت كل دوله وكيفاش داير، كاين اللي عندهم نيدو، كاين اللي عندهم شي نوع اخر. المهم حليب بودر، وديروا بحال هاد شويه د العسل، وديروا واحد 2 نقيطات ديال الحامض، واللي عندها الحساسيه من الحامض ما كاين علاش ديروا، واخا دير غير العسل وداك الحليب وتخلطهم مزيان، تميلونجيهم مزيان ودوزهم على الوجه ديالها. والشباب كذلك اللي عندهم حب الشباب، راه هاد العسل هذا غيقضي ليهم تماما على داك حب الشباب. يديروه مع داك شويه د الحليب ويدوزوه على الوجه ديالهم، ويخليوه واحد نص ساعه هكا ولا ربع ساعه على الوجه ديالهم، ومن بعد يغسلوا وجههم بشويه د الماء ديال دافي ويعاودوه ميها بارده، وغادي يلقاو عليهم راحتهم. هذه نصيحه انا زدتها لكم، وتنتمنى هذا الفيديو هذا ديروا بهذه النصيحه هذه. راه العسل حره والحليب نيدو خلطوهم مع بعضياتهم و2 قطرات من الحامض، راه واعرين غادي يقضيو لكم على البكتيريا اللي كتكون عندنا في الوجه. وثانيا الوجه راه كيصفى، وتا ديك التصبغات اللي كتكون عندنا داكنه في الوجه، وكاين بعض البنات اللي كيكون عندهم الوجه بقع سوداء هكايا في الوجه ديالهم، يعني الوجه ديالهم ماشي موحد، راه زوينه ليهم هاد الوصفه هذه، يديروا بها اختي، ولا درتي بها راه غادي تشكريني عليها. وما تنسيناش في لي لايك ودعموني على هذا الفيديو هذا، راه يستاهل، لانني نصيحه واعره وديروا بها. والسلام عليكم.